مساكم الله بالخير. معاكم شهد، وفيديو اليوم راح يتكلم عن تعريف النار وعن خصائصها. راح أبدأ معاكم من الصفر علشان الكل يقدر يستوعب الموضوع، لأن المادة جدا دسمة. فأكثر من 14 سنة يا أعزائي وأنا أدرس علوم النار وأسوي أبحاث، والتحقت بدورات كثيرة على مدار هذه السنين. فمثل ما أنتم تعرفون، النار تعتبر شيء فتاك وخطير جدا، لأن عندها القابلية أنها تدمر أشياء كثيرة وتزهق أرواح البشر والحيوانات وتسبب كوارث كبيرة. إلا أنها تعتبر شيء رائع وجميل جدا، لأن لها إيجابيات لا تعد ولا تحصى من آلاف السنين. ونحن رجال ونساء الإطفاء ما رح نقدر نتغلب على النار ولا نسيطر عليها إلا بعد ما نفهمها ونتعلم خصائصها ونعرف كيف نكافحها. فخلونا الحين نبدأ بالتعاريف، ولا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون جرس التنبيه عشان تحفزوني إني أكمل بالمشوار الجديد على قناة اليوتيوب. تعليقاتكم ودعمكم تعطيني طاقة إيجابية وتشجعني على الاستمرار. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، ويلا نغوص بموضوعنا. موضوع النار اللي بنتكلم عنه اليوم موضوع مهم جدا، ويختص بأمور فيزيائية وكيميائية كثيرة، فلازم تركزون معاي. ولو حابين تحفظوا المعلومات سووا شير للفيديو وخزنوا الفيديو عندكم. أول شيء راح نسويه إن نفرق بين تعريف النار وتعريف الحريق وتعريف الاشتعال. فالنار لها القابلية على التأكسد، وتتشكل من مادتين، وهم مادة الأكسجين والمادة اللي هو الشيء الذي يحترق. وتنقسم إلى 3 أقسام، وهم التأكسد البطيء، التأكسد المتوسط، والتأكسد السريع. بالمختصر، النار هي عبارة عن تفاعل كيميائي بين الأبخرة المتصاعدة وبين المادة والأكسجين مع وجود الحرارة أو الضوء. وتعريف الحريق هو عبارة عن عملية تفاعل كيميائي تحدث بين مجموعة من مسببات الاشتعال تتوفر معا في آن واحد ومكان واحد وتسبب اشتعال، وينتج عن ذلك عملية تحول كيميائي للمواد المشتعلة، ينتج عنها مواد تختلف خصائصها الكيميائية من المواد الأصلية، كما ينتج حرارة وأبخرة وغازات نتيجة لعملية الاحتراق. وبالمختصر، الحريق عبارة عن تفاعل كيميائي يتمثل بالأكسدة السريعة للمواد القابلة للاشتعال. أما تعريف الاشتعال فهو عبارة عن عملية تفاعل كيميائي تحصل بين الأبخرة المتصاعدة اللي نحن نسميها سلسلة التفاعل الكيميائي، وبين المادة اللي تكون يا صلبة يا سائلة يا غازية القابلة للاشتعال، وبين الأكسجين اللي هو موجود بالجو بنسبة 21% مع وجود الحرارة أو الضوء. أنا أدري أن التعاريف كلها شبه متشابهة، لكن لكل تعريف له خصائص مختلفة عن الثاني، واليوم رح نتكلم فقط عن خصائص النار. خلونا الحين نرجع لأنواع التأكسد ونعرفهم مع بعض. معنى التأكسد البطيء هو أن تقوم المادة والأكسجين بالاتحاد مع بعضهم البعض ولكن بدون حرارة أو ضوء. يعرف التأكسد البطيء أيضا بأنه صدى الحديد. ومعنى التأكسد المتوسط هو تأكسد متوسط السرعة، تتحد فيه المادة مع الأكسجين مع وجود الحرارة، ويتولد من بعده الضوء واللهب اللي يكون اسمه الاشتعال. أما معنى التأكسد السريع فهو اتحاد المادة مع الأكسجين، وهذا الاتحاد ينجم عن انفجار كبير يولد من خلاله موجات ضغط وحرارة ضوء، ويسمى أيضا بالانفجار. بعد ما خلصنا من التعاريف المهمة لموضوع اليوم، راح نتكلم عن أهم 3 نظريات بالعالم، وهم نظرية الحريق، نظرية الاشتعال، ونظرية الإطفاء. نظرية الحريق هي عبارة عن عملية تفاعل كيميائي تحدث بين 3 عناصر، وهم المادة والأكسجين والحرارة بنسب معينة، ولكن إن غاب أحد هذه العناصر لا يوجد هنالك اشتعال. ونظرية الاشتعال تتكون من 4 عناصر، وهم المادة، الأكسجين، والحرارة، وأهم عنصر ألا وهو سلسلة التفاعل الكيميائي. ومع وجود سلسلة التفاعل الكيميائي ما تنطفي النار إلا بعد تدخل فرق الإطفاء.
النار يا أعزائي بشكل عام يسوون عليها دراسات كل سنة، وكل سنة تطلع نظريات ومعلومات جديدة ومتطورة أكثر عن السنة اللي قبلها. علوم النار ما تخلص لا نظرياتها ولا معلوماتها، ولو ترجعون قبل كم سنة وتسألون أي شخص يشتغل في فرق الإطفاء وتقولوا له شو هي عناصر النار، راح يجاوب ويقول هي 3 فقط، وهم المادة والأكسجين والحرارة. ولكن مع الدراسات الجديدة والحديثة تم إضافة العنصر الرابع وهو سلسلة التفاعل الكيميائي لأهمية وجوده لإكمال عملية الاشتعال. وهذه النظرية أيضا تعرف بنظرية هرم الحريق أو فاير تتراهيدرون. بعطيكم معلومة مهمة عن هرم الحريق. احنا قلنا انه متكون من 4 عناصر اللي هما المادة والحرارة والأكسجين وسلسلة التفاعل الكيميائي، صح؟ لذلك يجب أن تكون ظروف كل من هذه العوامل مؤهلة لإحداث الاشتعال. ويجب أيضا هذه العناصر ال4 أن تكون موجودة في آن واحد ومكان واحد لإحداث الاشتعال. بعطيكم بعد معلومة مهمة. تعرفون أن العنصر الرابع اللي هو سلسلة التفاعل الكيميائي هو سبب في استمرارية الاشتعال وزيادة قوته، ويعتبر أيضا أداة تجمع بين العناصر ال3 وهم المادة والأكسجين والحرارة، وطبعا يخليهم يستمرون في الاحتراق وزيادة قوة النار. فنقول الحمد لله على وجود أبطال فرق الإطفاء في كل أنحاء العالم. والحين راح نتكلم عن عناصر النار ال3 وهم المادة، واللي هي أي مادة قابلة للاشتعال، والعنصر الثاني هو الأكسجين واللي يكون موجود في الهواء الجوي اللي نحن نتنفسه بكمية كافية، والعنصر الثالث اللي هو الحرارة واللي هي درجة حرارة المادة المشتعلة. خلونا نتعمق أكثر بالعناصر. أول شيء عنصر المادة، وهو عبارة عن أي مواد قابلة للاشتعال، ويوجد فيه 3 حالات وهم الحالة الصلبة، السائلة، والغازية. في حالة رابعة ما أدري إذا أنتم سامعين عنها أو لا، واللي راح يكون اسمها بلازما أنوية الذرات. كل المواد بالعالم قابلة للاشتعال بما في ذلك الرمل لأنه مصنوع من ثاني أكسيد السيليكون، والشمس لأن فيها انفجارات هيدروجينية تصل درجة حرارتها إلى ملايين الدرجات المئوية. وعنصر الأكسجين له خاصيتين وهم الخواص الطبيعية للأكسجين والخواص الكيميائية للأكسجين. الأكسجين الطبيعي هو عبارة عن غاز عديم الرائحة واللون والطعم في درجات الحرارة العادية، وكثافته أقل بالهواء وقليل جدا ذوبانه بالماء. وللعلم يا جماعة الأكسجين لا يشتعل وإنما يكون سبب في عملية الاشتعال. أما الأكسجين الكيميائي فهو غاز غير نشط يتحد مع أغلبية العناصر بطريقة مباشرة أو غير مباشرة، يحترق فيه أو في الهواء مباشرة عناصر نفس المغنيسيوم، الكربون، الكبريت، الصوديوم والفسفور. أما العنصر الثالث فهو الحرارة، ومصادر الطاقة الحرارية 5 وهم الطاقة الميكانيكية، الطاقة الكهربية، الطاقة الكيماوية، الطاقة النووية والصواعق. بعطيكم معلومة مهمة. تعرفون أنها تختلف درجات حرارة الاشتعال من اختلاف شكل المادة؟ بعطيكم مثال. درجات حرارة اشتعال الخشب مختلفة تماماً عن درجات حرارة اشتعال نشر الخشب. يعني الخشبة الكاملة درجات حرارتها تختلف تماماً عن درجات حرارة الخشب المنشور، يعني اللي مقطع قطع صغيرة صغيرة. واضح؟ وعلى فكرة العاملين بخدمة الإطفاء يقدرون يميزون درجات حرارة الاشتعال من نقطة الوميض، ونقطة الوميض يسمونها الفلاش بوينت لكل مادة، وبنتكلم عن موضوع الفلاش بوينت إن شاء الله بالمستقبل. المهم مثل ما قلت لكم الإطفائيين عندهم خبرة بهذا الموضوع ويقدرون يميزون بين مادة وأخرى وحرارة اشتعالها. طيب يا جماعة الخير، خلونا نرجع لعنصر المادة. نحن قلنا إن فيها 3 حالات وما راح نتكلم بالرابعة، ألا وهم الحالة الصلبة والسائلة والغازية، صح؟ راح أعرف لكم كل حالة من شو تتكون علشان تقدرون تفهمونها أكثر، تمام؟
أول حالة هي المواد الصلبة القابلة للاشتعال، وتتكون من الكربون الأساسي، ويتم تحلله من فعل الحرارة، وينتج عنه الغازات والأبخرة، ومرات تتحول إلى وقود. والحالة الثانية هي المواد السائلة القابلة للاشتعال، وتعتبر مركب من مركبات الهيدروجين والكربون، ويسمونها أيضاً بالمواد الهيدروكربونية. وهاي المادة تتبخر بسرعة فائقة على درجات حرارة عالية جداً، ومرات تسبب انفجار. أما الحالة الثالثة فهي المواد الغازية القابلة للاشتعال، وتتكون من الهيدروجين، وتعتبر عنصر أساسي في غازات الهواء بنسب معينة، وهذا الغاز سريع الاشتعال ومرات يسبب انفجار. وهني يا حبايبي نكون وصلنا لآخر نظرية بموضوعنا اليوم، واللي هي نظرية الإطفاء. وهاي النظرية تنقسم إلى 3 عناصر، وهم عنصر التجويع، عنصر الخنق، وعنصر التبريد. خلونا نتعمق بهذه الكلمات أكثر علشان نفهمها. معنى عنصر التجويع هو منع وصول المادة الملتهبة إلى الحريق. بعطيكم مثال، عندي حديقة صغيرة، وعلى جهة اليمين من الحديقة عندي العشب قاعد يحترق، فأنا شو راح أسوي؟ أنا راح أقوم أعزل هذه الجهة من باقي الحديقة عن طريق إزالة الزرع أو عمل حاجز من حجر. فلما توصل النار للحاجز ما راح تلاقي شيء تلتهمه، فتصير جوعانة ومن كيفها تنطفي. وهذا التكتيك يستخدمونه دائما في حرائق الغابات، فاللي أكلتها النار من العشب صار اسمه الحريق، والمادة الملتهبة هي باقي الحديقة. ومع عمل عملية العزل قدرنا أن نجوع النار ومنعنا الحريق من الوصول إلى المادة الملتهبة. واضح الكلام؟ وعنصر الخنق هو عزل الأكسجين من المادة المشتعلة. بعطيكم مثال، ليش دائما برامج التوعية من الحريق يقولون لكم إذا كانت في غرفة تحترق اطلع منها وسكر الباب وراك؟ لأن أنت بهاي الطريقة تمنع الأكسجين من التفاعل مع الحريق، وبعد تمنع انتشار الحريق بكل البيت حتى وصول فرق الإطفاء للسيطرة على الحريق. ولأن الغرفة المسكرة قاعدة تحترق زادت نسبة ثاني أكسيد الكربون فيها وقلت نسبة الأكسجين. ونحن بالأساس قلنا من البداية لو عنصر واحد من عناصر النار يختفي خلاص تنطفي النار. وأما عنصر التبريد فهو كسر الحرارة بتخفيضها إلى مستوى الاشتعال، يعني كل ما رشينا ماء على المادة المشتعلة كل ما قلت الحرارة وبالنهاية النار تنطفي. وفي بعض حالات الحرائق عاملين فرق الأطفاء ياخذون وقت أطول بعمليات التبريد علشان يتأكدون أن المادة المشتعلة ما ترجع تشتعل مرة ثانية من تلقاء نفسها. نفس موضوع بطاريات الليثيوم أيون اللي يستخدمونها بالسيارات والدراجات الكهربائية، وهذا بعد موضوع راح أتكلم عنه بالفيديوهات الجاية. تعالوا أعطيكم معلومة حلوة، تعرفون أن عنصر الخنق يعتبر أفضل طريقة لإطفاء الحرائق؟ بعطيكم أبسط مثال، أنتم بالمطبخ وعندكم الجدر أو القلاية احترق فيها الأكل، عندكم بطانية الحريق، جيبوا البطانية وتحطوها على طول يا على القلاية أو على الجدر، فشو راح يصير؟ النار راح تنطفي، لأنها عزلت هاي البطانية عزلت الأكسجين من الوصول إلى النار بنفسها. ولو ما عندكم بطانية الحريق تقدرون تجيبون أي منشفة وتغمسونها بالماء، يعني تخلونها مبلولة وتحطونها فوق الجدر أو القلاية اللي قاعد يحترق فيها الأكل. فمثل ما قلت لكم بهذه الطريقة راح يتم عزل الأكسجين من المادة المشتعلة وراح تنطفي النار على طول. ولين هني ونكون خلصنا موضوع تعريف النار وخصائصها. بس قبل ما أختم أنا عندي لكم سؤال، والشاطرين يكتبوا لي جوابهم بالتعليقات. السؤال يقول شو الفرق بين الاحتراق والاشتعال؟ يلا أتحفوني بأجوبتكم، ولو عجبكم الموضوع لا تنسوني باللايك وتشتركون بالقناة. كنت معاكم أختكم شهد محمد، أشوفكم مرة ثانية بفيديو جديد. مع السلامة.